لم تستطع هذه الجماهير العريضة التي أتت يوما ما لاستقبال معشوقها نسيان هذا الاسم الذي نقش بحروف من ذهب عند قدومه لنادي الأهلي طرابلس منذ سنوات، حاملا معه أملا بعودة زعيم الأندية الليبية لمنصات التتويج. علي رحيمة، صخرة الدفاع التي سحرت بأناقتها ليس الجماهير الأهلوية فقط، بل وحتى كل من شاهده وتابعه وأعجب به. فعلا خلى الكرة تجري. شوف علي رحيمة بقى فين، شوف المدافع بقى فين، شوف النجم الكبير بقى فين يا ولد. مسيرة زاخرة بالإنجازات بدأها رحيمة مع طلبة العراقي ثم الأهلي طرابلس مرورا بالوكرة القطري، ولا ننسى أنه كان وسيظل الرقم الصعب في صفوف المنتخب العراقي، نجم يحترمه المحبون والمنافسون على حد سواء. هجمة عراقية جميلة علي حسين رحيمة، والهدف الثاني لمنتخبنا الوطني. ما إن تنطق باسمه حتى تتذكر تاريخ العراق في كرة القدم. وقد يقول البعض لماذا التاريخ بالتحديد؟ كيف لا وهو من صنع رفقة زملائه فرحة بلاد الرافدين في عام 2007 أمام السعودية في نهائي كأس آسيا آنذاك. نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم، نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم. بالفعل نجم كبير وانت معلم يا كابتن علي، بالذات في خط الدفاع. حبيبي الله يسلمك، تسلم. طيب نبي نبدا معك من اول لقطه في التقرير. كيف استقبلت، كيف يعني احتفلت مع جماهير الاهلي باستقبالهم لك في مطار طرابلس الدولي؟ لقطه تاريخيه لا تنسى من ذاكره كل مشجع ليبي واهلاوي بالتحديد. شيء اكيد جماهير الاهلي يعني هذا الموقف انا لن انساه في حياتي، لان تعرف انا كنت في بطوله كاس اسيا 2007 هي هاي الاستقبال، حصلنا على البطوله. بعد المباراه النهائيه كانت مع السعوديه، عملوا معي حوار نادي قناه الجزيره الرياضيه بذاك الوقت، فسالوني من تهدي الفوز ما اعرف شنو، قلت لهم يعني شيء اكيد اهدي اول شيء الشعبي العراقي والناس الطيبه خاصه بالعراق. احنا في ذاك الوقت الامور غير جيده خاصه في الناحيه السياسيه، بنفس الوقت انا اجى بالي جمهور النادي الاهلي والنادي الاهلي، وانا جاي اسوي بالحوار والله العظيم، اجى اللقاء اجى النادي على في خيل هو والجمهور، فقال تهدي هذا الفوز الى جماهير النادي الاهلي اللي دائما تعازرني وتشجعني. بعد ذلك انا تفاجات بالموضوع، كنت موجود انا بالاردن بعد البطوله، جيت للاردن وشيء اكيد تحيه حب واخلاص واحترام. في ذاك الوقت كان الاستاذ اسماعيل الشتيوي كان رئيس النادي الاهلي، جاني هنا لعمان وقال لي احنا محضرين لك مفاجاه هنا في عمان نفس الدوله. هذه خبايا لاول مره نسمعها. اي والله هاي اول مره اجاني الاستاذ اسماعيل الشتيوي الى عمان، قعد معي يومين بعد المباراه، وبعدها كان مهدي كريم يجي ويانا من بطوله اسيا هنا، اتفق ويا الكابتن اسماعيل الشتيوي على اساس يجي ويانا، فقال احنا محضرين لك مفاجاه والجمهور محضر لك مفاجاه. بس انا صراحه من نزلت مطار طرابلس يعني شفت الناس، شفت هو يعني الناس كثيره، ما اتوقع جايين، استغربت ما اتوقع جايين على مودي، فجايين نمشي انا واستاذ اسماعيل الشتيوي وكان مهدي كريم. حتى الطيران بوقتها والله العظيم حسب ما اتذكر يمكن ساعه تاخر ماكو طيران، لان المطار ما حد يقدر يتحرك، فناس هواي. فانا قلت للاستاذ، ما قلت له شنو هاي الناس؟ قال هسه راح تطلع وتشوف. بعد نازل من الدرجاني اخذوا جوازاتنا، كانوا اكثرتهم جمهور الاهلي موجودين يشتغلون بالجوازات، اخذوا جوازاتنا قالوا ما لك دخل بالجواز، هو يجيك للنادي. فطلعوني وطلعنا انا والاستاذ اسماعيل ومهدي كريم، فما اسمع كل الجمهور يصحون يا علي يا علي يا خمسه علي. قلت له يا علي قال لان انت يعني لاعبنا واخذت بطوله وما نسيت النادي، بذاك الوقت ذكرت النادي وقلت اهدي الفوز للجمهور، فهاي مكافاه لك من النادي من جماهير الاهلي الك. فانا شيء اكيد اعتز وافتخر لان النادي الاهلي نادي كبير وجمهور، يعني الصراحه قد ما اتكلم عنهم اكيد ما راح اوفي يعني حاليا في تواصل بينك وبين بعض جماهير الاهلي؟ اكيد انا موجود، يعني خاصه عندي بالبرامج التواصل الاجتماعي اذا كان فيسبوك او انستغرام او شيء،
الكل يعني يتابعوني، خاصه جمهور الاهلي، جمهور المتعصبين مثل ما يسمونها. طيب كابتن علي، في البدايه لما عرض عليك الاهلي طرابلس انتقالك له، يعني نرجعوا سنوات للوراء، كيف استقبلت هذا العرض وكيف درسته؟ انت تعرف الكره الليبيه ممكن ما عندكش عليها خلفيه كبيره في ذلك الوقت. اي صح، انا بذاك الوقت ما عندي خلفيه على النادي الاهلي، على النادي الاهلي او الانديه الليبيه، بس كنت اعرف يعني منتخب ليبيا كانوا يلعبون، يعني مرات تصير مباريات مع المنتخب العراقي وهيك، بس ما اعرف الدوري الليبي شلون ونظامه. فكنت انا موجود في ابو ظبي، كانت عندنا بطوله كاس الخليج، خليج 18 في ابو ظبي. وجوني كلموني، تحياتنا للاخ العزيز صالح عون، كان هو مدير اعمالي بذاك الوقت، وقريب على الاستاذ اسماعيل الشتوي. فقالوا احنا جايين عليك، واحنا كنا متابعينك في اسياد الدوحه 2006، وان شاء الله اذا اتفقنا وياك بعد البطوله تجي. فالحمد لله ما كانت مستعصي، يعني الامور كانت بسهوله. كنت انا العب في اربيل، في نادي اربيل بالعراق، يعني كلمت النادي مالت باربيل قالوا ما عندنا مشكله ذا. فانا دخلت على، كان سامر قبلها بشهر رايح قبلي للنادي الاهلي طرابلس، قبل بشهر هو كان سهل انتقالك. وهو كلمني، كان يتكلم معي يقول لي يعني النادي الاهلي هيك، هنا نادي كبير وجمهور، وكانما يعني تلعب بالدوري العراقي، كانما انت بالعراق، الناس طيبين، ناس حبوبين، ذا كانوا الاداره والناس اللي برا يتعاملوني انا تعامل جيد. فانا دخلت على الانترنت اشوف النادي الاهلي واشوف المباريات، يعني الجمهور. فبذاك الوقت انا كلش عجبني العرض، وحتى يعني كانت النسبه مو ماديه قويه، بس تعرف الاجواء كانت جميله انا شفتها يعني، وبعدنا ما داخل وياهم. حتى بذاك الوقت كانت عندنا اكو مباراه مع النادي الاهلي، بس ما اتذكر بالضبط ويا من، يمكن بطوله افريقيه او هيك شيء او مال دوري، كانت برمضان يمكن الساعه 11 بالليل، بال10 بالليل كانت مباراه. فسامر قال لي اليوم مباراتنا نشوفها، قلت خل اشوف المباراه وان شاء الله يصير خير. بالليل يعني بدات المباراه وشفت المباراه، صراحه انعجبت انا باللاعبين، كانوا لاعبين على مستوى عالي، اكثريتهم يمثلون احمد سعد وسام سعد، سام الفزاني، نادر كاره، يعني كلهم اخوان اصدقائي، خاف اكو الاسماء ما اتذكرهم. في تواصل بينك وليد السباعي، احمد تاورقي، هواي لاعبين يعني. في تواصل من اللاعبين الليبيين اللي حاليا في تواصل بينك وبينهم شخصي، يعني في اتصالات؟ حاليا عندي وليد السباعي موجود، اتراسل وياه دائما يعني على الفايبر، دائما نتكلم انا وياه. احمد التاورقي عندي اتصال وياه. احمد سعد كان عندي اتصال وياه، بس هاي الفتره الاخيره ما جاء، يعني ما بيناتنا تواصل، ممكن عنده ظروف او شيء. باقي اللاعبين، منير المبروك، يعني هواي لاعبين صراحه، خلي يعذرون، نخاف مرات ما اتذكر، لان تعرف جيل قدم كثير اكيد لاعبين على مستوى عالي، والله العظيم انا اقسم لك بالله، لاعبين على مستوى عالي، اذا كانوا داخل الملعب وخارج الملعب، ناس يعني مؤدبين محترمين. فشيء اكيد لي الشرف انا اكون اتواجد بذاك التشكيل اللي موجود، كانوا تقريبا 9 لاعبين او 10 لاعبين موجودين منتخب ليبيا. فاتشرف انا بان يوم من الايام ارتديت فانله نادي الاهلي. طيب هل هناك تواصل بينك وبين الكابتن او الاستاذ اسماعيل الشتيوي الرئيس السابق للنادي الاهلي طرابلس؟ اكيد عندي تواصل مع الكابتن اسماعيل الشتيوي رئيس النادي، لان هذا الانسان انسان طيب وعاشق النادي الاهلي. بصراحه انا ممكن اكون ناس مو قريب عليه، جزء ما تعرفه، انسان ينطي كل شيء في سبيل النادي الاهلي. فانا اكون له كل الحب والاحترام، وعندي تواصل معاه، وموجود في دبي اكثر الاوقات نتواصل انا ونتكلم، يعني اذا كانت على نادي الاهلي، او هم مرات يكلمني اكو عندنا مباريات نادي الوكره، فهو متابعني وانا متابعه دائما. طيب كابتن، اكيد تتابع في مباريات الاهلي حاليا في البطوله الافريقيه، وترشح الاخير مع مصر المقاصه، كيف تشوف في مستوى الفريق؟ والله اللاعبين اكثريتهم شباب، لاعبين جيدين على مستوى عالي، اتمنى لهم ان شاء الله الموفقيه. تعرف كانوا في التصفيات، حاليا ترشحوا للمجموعات، شيء اكيد المجموعات راح تكون اصعب واقوى، وفرق القويه راح تتشارك مع بعض، فشيء اكيد راح تكون المباريات اقوى. اتمنى ان شاء الله للاعبين، اخوان اللاعبين لازم يعرفون بان النادي الاهلي نادي كبير ونادي على مستوى عالي، فاكيد وهم اكيد هسه الفريق الوحيد اللي يمثل ليبيا في هذه البطوله. صحيح، الاتحاد خرج من الاتحاد الافريقي والاهلي موجود، يعني اكيد هو اكيد راح يمثلون ليبيا، فاتمنى ان شاء الله كل الجماهير تتابعهم، واتمنى لهم ان شاء الله التوفيق والموفقيه ان شاء الله. كابتن، كلمه يخص مباراه الاهلي طرابلس ومصر المقاصه حنشوفوها مع بعض في التقرير التالي اللي عدينا على مباراه الاهلي طرابلس ومصر المقاصه، وهدف سند الورفلي اللي رشح الفريق لدور المجموعتين. نشوفوا هذا التقرير.
على أرض الكنانة استطاع رجال الأهلي طرابلس تجاوز مضيفهم مصر المقاصة في إياب الدور السادس عشر بكأس الاتحاد الأفريقي بعد انتهاء اللقاء بالتعادل بهدف في كل جانب. الغاني نانا بوكو وضع المقاصة في المقدمة مطلع الدقيقة 18 ولم يرتقي أداء أبناء القلعة الخضراء للمستوى المطلوب لينتهي الشوط الأول على هذه النتيجة. شوط المباراة الثاني دخله زملاء الغنود بقوة بعد دخول زكريا اللافي وأمادو وفراس جمعة، وكانت الهجمات المكثفة عنوان الفريق رغم افتقاده للمسة الأخيرة التي من شأنها قتل اللقاء، حتى جاءت الدقيقة 85 لتنصف الأهلي بعدما تحصل الجناح الطائر محمد صلة على ركلة جزاء تقدم لها سند الورفلي ليسجل هدف التعادل الذي أهدى ممثل ليبيا بطاقة العبور لدور المجموعتين بعد انتهاء لقاء الذهاب من دون أهداف، وبالتالي كسب الأهلي فضيلة الترشح بالهدف المسجل خارج قواعده. ألف مبروك لكل الجماهير الليبية وجماهير الأهلي طرابلس، هذا التأهل التاريخي لدوري المجموعتين في كأس الاتحاد الأفريقي. كابتن علي، من أول ما أعلنا عن تواجد حضرتك في الحلقة كان في سؤال يراود كل الجماهير الأهلاوية في حال تم عرض في حال تم تقديم عرض من قبل إدارة الأهلي طرابلس لعلي رحيمة في التواجد معهم في المشاركة الأفريقية، شنو حيكون ردك؟ والله أنت قبل الحلقة أعلنت أنك موافق. أكيد أنا موافق، بس تعرف أنا يعني ارتبط بعقد مع نادي الوكرة، من المستحيل أن أقدر أنا أتخلى عن النادي وأطلع، بس بنفس الوقت أكيد أنا أتشرف في أن ألعب مع النادي الأهلي إذا كانت هذه البطولة أو بالسنة القادمة، لأن هذا النادي نادي وصاحب فضل علي كثير. الجماهير خلي يعذروني لأن أنا ارتبط مع النادي الوكرة حاليا، وإن شاء الله إذا صارت الفرصة أكيد أنا أتمنى أن أمثل هذا النادي، مثل ما قلت لك في البداية هذا النادي يتشرف أي لاعب يكون بهذا النادي. سامر سعيد شنو يعني لك؟ أكيد سامر أخوي وحبيبي، لأن فترة طويلة أنا يعني قبل النادي أنا من 2002 2003 هو معاي، تحياتنا إليه. بخليك تشوف فيديو بسيط الكابتن سامر سعيد احتفلت انت وياه بعد مباراه نجوم جدابيا في بدايه الموسم، ونرجع وانا محضر لك مفاجاه وفريق العمل محضرين لك مفاجاه، شوفوا هذا الفيديو ونرجعوا لكم من جديد. ثلاثي من ذهب قدم الكثير نادي الاهلي طرابلس والكره العراقيه بصفه عامه. كابتن علي، نبيك تستقبل حاليا مكالمه على الهواء مباشره، انت حترحب بالضيف وحتقول له الو، تفضل. الو. خير يا اخونا. شو الاخبار يا اخوي؟ شو الجو؟ شنو حالك؟ الامور باهي. الحمد لله. يا علي يا علي يا بس الاهلي. هذا سامر سعيد. السلام عليكم. مرحبا كابتن سامر، ونورتنا في قناه 218 وبرنامج جيم، ونحن سعيدين بتواجد حضرتك وتواجد الكابتن علي في هذه الحلقه. قدمتم الكثير للكره الليبيه وللاهلي طرابلس وللكره العربيه بصفه عامه. اول شيء اخ مهند السلام عليكم، واحب ارحب بضيفك الكريم علي رحمه، وتحيه من سامر سعيد الى جمهور الاهلي جمهور الزعيم ان شاء الله. كابتن سامر، نبي نسألك سؤال سألته للكابتن علي قبل لحظات. الأهلي طرابلس ترشح لدوري المجموعتين في كأس الاتحاد الأفريقي، في حال تم تقديم عرض من قبل إدارة الأهلي طرابلس لسامر سعيد، هل سيلبي الدعوة أم سيرفض
سؤال يراود كل اهلاوي حاليا. اول شيء انا متابع فريق الاهلي يعني من الادوار البدائيه، يعني من اول ما بدا الفريق انا دائما وياهم، ودائما انزل على الفيس وعلى المواقع الخاصه بي التهنئه لنادي الاهلي، وجدا سعيد انا بالتاهل الاخير اللي صار لهم، ان شاء الله يا رب يقدرون ياخذون البطوله. بالنسبه للدعوه اللي وجهوا لنا اياها يعني ضمن احنا حاليا يعني مرتبطين بعقود مع انديه خاصه انا في العراق وعلي في الوكره، وعندنا ايضا عروض ثانيه يعني جايتنا، بس ان شاء الله قلت لك هذا نادي الاهلي نادي صاحب فضل علينا، واحنا دائما نحب نلعب لهذا النادي ونخدمه مثل ما خدمنا، نحب الخدمه لانه هو يمتلك جمهور راقي وجمهور رائع ويستاهلون كل الخير. طيب كابتن سامر، اكيد في ذكرى حلوه تجمع سامر سعيد بعلي رحيمه في واحده من مباريات الاهلي، حنخليك على الهواء مباشره تخاطب علي وتذكر بها حاليا. علي سامر شلونك اخبارك؟ حبيبي شلونك شو اخبارك؟ شنو انت سندبات يوم يبكون؟ ذكرى حلوه يعني تجمعنا مباراه الاتحاد، المباراه اللي سجلت فيها انا هدف في مرمى سمير عبود. الذكرى اللي من اتجتني نمت علي انا شندت وما كاوشني. لا هو سجل الهدف التعادل، كنا خسرانين 1-0 وسجل الهدف. نعم. ركضنا عليه جاي نحتفل بالهدف، فانا وين صعدت على ظهره على كتفك. اي ووقع هو بالقاع وبقيت انا يريد بس يطلع يدفع بي. ردت نفس ما قدرت. طيب نفس السؤال حنوجهه لحضرتك كابتن علي، ذكرى تحملها لسامر سعيد، هو تحدث عن هذه الذكرى، اكيد في شيء اخر يجمعك. سامر راح اذكرك بملعب الصقور. مال الكاس المباراه يمكن؟ لا مال الدوري فزنا 3-0. هاي لما واحد ضربك بيدك وانت تركض بالموس؟ ايه هاي بطبرق ما ادري وين، هاي بطبرق ايه ضربني سجلت جاي بالمباراه. قصه الموس نبغى نتحدثوا عليها اكثر. ايه عندنا كان مباراه مع نادي بطبرق ما اتذكر، نادي الصقور. ايه وفريق كلش صعب كان بملعبهم، فاحنا خذونا بطياره خاصه ورحنا، قالوا اهم شيء هاي المباراه، كنا ننافس على الدوري. فسامر قلت له اليوم احنا على الله وعليك، اليوم انت تفوزنا. اول ما بدات المباراه سامر سجل 3 ما 2، يعني اول ربع ساعه احنا 3-0. والله اول ربع ساعه يمكن 3-0 او 2-0. سامر جاني يركض علي يريد يبكي. قلت له سامر ايش بيك؟ قال هذا لاعب ضربني موس، لاعب واحد من اللاعبين ضربه موس هنا، التيشيرت مالته من هنا جاي مشقوقه. كابتن سامر اكيد موقف طريف، يعني رجع بيك سنوات للوراء، يعني ايام كنت متالق مع الاهلي. والله هاي الايام ابد ما انساها، وجمهور الاهلي ما اقدر انساه، لانه الحقيقه عشنا وياهم ايام حلوه، رغم احنا ما حققنا لهم بطوله، لان تعرف الفتره اللي كانت بها فريق الاهلي فريق يعني كان مظلوم من جميع النواحي، من التحكيم، من اي امور كنا نمر بها احنا كنا مظلومين. طيب بس الجمهور مثقف، يعرف شنو امكانيه اللاعب يلعب لهم. الصراحه انا ما اعتبر نفسي محترف، كنت لاعب يعني اعتبر نفسي من داخل المدينه، ومن شفت مال المنطقه اللي كنا قاعدين بها علي، خلف المدينه الرياضيه، ما اعرف والله شو اسمها، ما اتذكر اسمها. جنب النادي معناته. اي جنب النادي. اي قريبين. طيب قدح تقريبا. ابو عاشور. لا ابن عاشور مش قريب. لا نعم. انا كنت اعتبر نفسي من قدح اصلا. طيب كابتن علي، قبل ما نختم حنسألك سؤال شوية اجتماعي. أشبه الأكلة الليبية للكابتن سامر سعيد عندما كان مقيم في ليبيا يلعب مع الأهلي طرابلس. كسكسي. نفس السؤال موجه للكابتن علي. والله هواي أكلات يعني صراحة بكبكة ممكن. بكبك. فرح من والدك ذكرتنا بها، اريد اذكرها ناسيه. وبرضه البزين ممكن. الكسكس كنا ناكله دائما، اكو اصدقائنا الليبيين يعزمونا نروح للبيت، كانوا ما تعرف نادي الاهلي الجمهور، دائما اكو اصدقاء مقربين علينا يعزمونا بالبيت نروح ناكلهم، يعني كب زمان بكبكه والكسكس كنا دائما ناكله، بس اكثر شيء
طيب كلمة أخيرة منك كابتن سامر قبل نهاية هذه المداخلة لجماهير الأهلي طرابلس وللكابتن علي رحيمة ضيفنا في الاستوديو، وأنت إن شاء الله قريبا حتكون معنا في الاستوديو زي ما وعدتنا في السابق. أول شيء أنا أحب أشكركم على الاستضافة، وأحب أن أشكر قناتكم الجميلة، وتحية من عندي إلى جمهور الأهلي، وأتمنى لهم الموفقية في جميع البطولات اللي راح يشتركون بها. الحمد لله أنا متابعهم من بعيد، قاعد أنزلهم تهاني ومباركات الشغلات هذه، وإن شاء الله نوعدهم بزيارة، حتى إذا ما نقدر نلعب وياهم ندير لهم زيارة. يعني هذه حصريه عبر قناه 218. سامر سعيد حيزور قريبا النادي الاهلي طرابلس وحيكون موجود بين اهله في ليبيا. اكيد بزور ناس وشعبي بشوفهم لان صار لي هوايه مبتعد عنهم. وتحيه من عندي الى علي. شكرا كابتن سامر. شكرا ترجع للعراق علي. شكرا كابتن سامر، ونورتنا في برنامج جيم. سامر سعيد ومهدي كريم اكيد يعني معزه خاصه لانهم عاشوا معك اجمل تجارب مع نادي طرابلس. شيء اكيد، اذا كان سامر واذا كان مهدي من الاصدقاء المقربين على قلبي، مو لان صار لي فتره طويله مع الانديه ومع المنتخبات، وعاشرتهم في ليبيا موسمين يعني سنتين. في اكيد ناس طيبين، واتمنى لهم ان شاء الله التوفيق ان شاء الله مع انديتهم وبحياتهم الخاصه ان شاء الله. كابتن علي، افضل نادي كنت تشوفه بعد الاهلي، ناديك الام في ليبيا، وكنت تستمتع في اللعب ضده وتشوف انه هو يلعب في كره جميله او يؤدي او ينافس في الاهلي تشوف في خصم؟ اكيد هو نادي النصر اللي كانت انا كلش معجب بادائه. كانوا عنده حتى بذاك الوقت كانوا في لاعبين كثيرين، اولهم اخوي لان هو اكثر واحد هو اتذكر خالد حسين، اول لاعب الخليوي خالد حسين. تحياتنا له اذا كان يشوف خالد حسين كمونه. هذا انا اعرفه خالد حسين، انا تعرفت عليه من المباريات وهيك. انسان طيب وخلوق، وكان عنده تواصل معاه، بس الفتره الاخيره ما متواصلين. نتمنى له ان شاء الله التوفيق، واكيد هو هذا النادي اللي كان احسه هو الفريق اللي ينافسنا، خاصه مباراتنا ما عاد تكون صعبه. نعم كابتن علي، حضرتك ما زلت موجود معنا، لكن نمشوا مع بعض مع الفاصل. بالرجوع لتأهل الأهلي طرابلس، جماهير الفريق العريضة احتفلت في أكثر من مدينة ليبية بتحقيق الأهلي لهذا الإنجاز الكبير. نشوفوا هذه المتابعة ونرجع لكم جديد.
أجواء جد كانت رائعة، سواء في منطقة ركدالين أو في ميدان الشهداء في طرابلس. كابتن علي أكيد اشتقت لهذه الأجواء وشفت الجمهور ينادي بصوت واحد نبو الأفريقية في ليبيا، متعطلش إنه يشوف لاعبيه أمامه، ترجع الذكريات الحلوة. شيء اكيد هاي الجماهير ذكرتني في ايام الماضي لما كنت مع النادي الاهلي. الجمهور يعني مثل ما قلت لك بالبدايه صراحه شنو اقول عليهم، انا قليل اقول بحقهم، لان الجمهور وفي دائما يازر النادي، اذا كان في الفوز وفي الخساره كلهم نفس الشيء نفس الوقت. شيء اكيد هي مثل ما تفضلت انت، البطوله الافريقيه شويه راح تكون اصعب، خاصه هذه الادوار بطوله المجموعات. اكيد راح الفرق القويه كلها راح تتجمع في مجموعتين، فاكيد هي شويه صعبه، بس بنفس الوقت اذا يشدوا حيلهم اللاعبين بس لو وفقوا لعبوا في طرابلس وبين جمهورهم حتكون المهمه اسهل اكيد شوي. اكيد اذا لعبوا، انا احكي لك هاي برا طرابلس، بس اكيد اذا يكونون في طرابلس الفرق تجيهم في ملعبهم، والجمهور هذا الكبير جمهور الاهلي اكيد راح يكون حافز للاعبين، حافز كبير، ويقدمون كل ما عندهم، واكيد راح ينافسون على البطوله. عالميا انت من مشجعي نادي برشلونه، واكيد بالامس سعيد بعد تحقيق الفريق لقب الكاس على حساب اشبيليا. اي اكيد انا من مشجعين برشلونه، يعني منذ الطفوله انا اعشق هذا النادي، لان النادي كبير ويلعب كره جميله، فلذلك انا من مشجعين برشلونه. وشيء اكيد مبروك لكل البرشلونيين اذا كان بطوله الدوري وبطوله الكاس، وشيء اكيد نتمنى ان شاء الله التوفيق لهذا النادي الكبير. كاس اوروبا حينطلق بعد ايام، من هو فريق علي رحيمه المفضل واللي يرشح انه يكون بطل؟ والله هي التوقع صعب، انا الصراحه اشجع منتخب اسبانيا، هذا المقام الاول، واكيد انا معجب كلش بمنتخب بلجيكا، خاصه هاي الفتره الاخيره، منتخب يملك لاعبين اكثريتهم ما معروفين، بس لاعبين على مستوى عالي، واتوقع راح يكونون فريق قوي في البطوله.